خليجي 25، أهلا وسهلا في دول مجلس التعاون الخليجي في بلدهم الثاني العراق. العراق عراقهم والبصرة بصرتهم، إخوة أعزاء نرحب بهم بمضايفهم، بمضايفنا تعتبر مضايفهم، دواويننا تعتبر دواوينهم، بيوتنا تعتبر بيوتهم، وأهلا وسهلا بهم ببلدهم الثاني وفي بصرتهم الثانية بلدهم هذا، وحياهم الله وأهلا وسهلا وأخوة أعزاء ويشرفون. أهلا وسهلا بدول الخليج الأشقاء في خليجي 25 في محافظة البصرة، حياكم الله وبياكم، حللتم أهلا ونزلتم سهلا. نرحب بكاس الخليج بدولة العراق واهلا وسهلا به، وان شاء الله نتمنى له النجاح. اهلا وسهلا في كاس الخليج في محافظة البصرة، تحيي وترحب بهم. ونرحب بالأشقاء الخليجيين عموما يعني قولهم ومعروفهم على العراق وعلى العراق وكرم العراق، هم يعرفونا يعني، واحنا نرحب بهم. اذا شالت ما شالت الفنادق او المضايف، احنا مضايفنا مفتوحه لهم للكرم والاستقبال الرائع ان شاء الله كعشاير العراق كلها. ومن هذا المكان نرحب باخواننا دول الخليج الذي ياتون الى ملعب البصره وللبصره الفيحاء. طبعا احنا نرحب بهم اجمل ترحيب في نفس الوقت، وطبعا الخليج اخواننا وكل احنا رابطه واحده ان شاء الله، دول العربيه وماكو فرق بين دوله ودوله، واحنا مضايفنا مفتوحه ودواويننا، خاف يحتاجون بيت او طعام او فد شيء. نحن السادة البطاط في قضاء الزوير، سيد صباح وسيد عزيز، احنا بخدمة الوفود كلها ان شاء الله. اهلا وسهلا في خليجي 25 بالبصرة.